اسمه حرف ايه؟ غ. غ غ. قول لي مين هم اصحاب حرف الغاي؟ غزاله غراب. غزاله غذاء غراب. طيب النهارده هناخد حرف جديد زي حرف احنا اخدناه قبل كده بس ايه مختلف عنه شويه. يلا قولوا لي كده فاكرين حضرتك اسم حرف ايه؟ شرطه نايمه نص دايره عصايه طويله. كان اسمه ايه ده؟ يبقى ده اسمه ايه؟ ظرف. ده اسمه ايه؟ ظرف. ده اسمه ايه؟ ظرف. ظرف. طيب تاني صاحب من صحاب حرف الظاء، احنا لما بنقف في الشمس بنشوف ايه على الارض؟ بنشوف ايه لما انا بقف في الشمس كده؟ بشوف ايه؟ مش بشوف نفسي على الارض؟ اه. يبقى ده اسمه ايه؟ ظل. اسمه ايه؟ ظل. اسمه ايه؟ ظل. اسمه ايه؟ ظل. ظل. يبقى ظرف وظل. تالت صاحب من صحاب حرف الظاء، كلنا نسرق ايدينا كده. مين عنده؟ ماشي. بصوا كده انا عندي ايه؟ ده اسمه ايه؟ لما اجي اقول لكم قصوا ايه؟ قصفين. يبقى ده اسمه ايه؟ زفر. اسمه ايه؟ زفر. اسمه ايه؟ زفر. يبقى تاني يلا ثاني. ظرف. ظرف. ظل. ظل. زفر. ظرف. ظرف. ظل. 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 زفر. ظرف. ظرف. ظل. ظل. ظف. ظف. طيب حرف الظاء جاله كام حركة؟ ثلاث حركات. ايه هما؟ فتحة كسرة ضمة. وقلنا بيتغير صوته فبقى ظ فتحة ظ ظ ظ فتحة ظ ظ ظ كسرة ظ ظل ظ كسرة ظ ظل ظ ضمة ظ ظف ظ ضمة ظ خلصنا المنهج بتاعنا وخلصنا كل الحروف بتاعتنا.